طبعا اجى التخم، خلي عاد اشوفكم. شوفون ذابين، شوفون ذابين ذني. جت القطعة الأولى، الدنيا تمطر وإجا التخم. طبعا شنو طلع جاي ميز الطعام هم، لأنه أنا طلبته من تركيا فإجا. مرحبا، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل بالف خير. مثل ما شفتوا واخيرا اجتي الغراض من تركيا، الحمد لله والشكر. واليوم همين دا اريد اسوي فطور اخر يوم رمضان، يعني باكر اخر يوم، اليوم قبل الاخير. فقلت خلي اسوي محشي باذنجان وبوتير، يعني مثل الدولمه، بس ما نقول عليها دولمه لين ما بيه سلق. الدولمه اللي ما بيها سلق مو دولمه. فجبت باذنجان وشجر وبصل، بس هذني راح احشي. وعندي فلفل، يمكن هم احشي فلفل، بس هن هذني انا الباذنجان مو كلش احبه، بس اخليه، بس ما راح اخلي هاي الكمية الهواية، اخلي بس اثنين. وشجر احب هواي الشجر، وبصل راح نخلي، وراح نسوي وياه اكلات ثانية مو بس هذني. ف قلت اشاركه وياكم همين الفطور، وهم اجاوب على كم سؤال دا تسالوني عليه، تسالوني انه غراضك شو ماكو، انتي ساكنة بالبيت؟ لا، بس المطبخ. اي موجودات غراضي كلهن الحمد لله والشكر، واني ساكنة بالبيت نظامي وكل شيء اكو، بس بعدنا يعني اليوم اجى المطبخ الاستقبال، اليوم اجتي الغراض، وهسه يعني بعد النتيجة مو كلش نهائية، اشاركها وياكم شوية شوية ورا العيد. همين يراد بعد كم شغله اجيب للاستقبال وبعدين اشاركه لكم، كل شيء اشارككم كل شيء، وعد وعد. نسوي كليتشة، كليتشتنا اليوم على طريقة عذراء. شاي هاي تفري هذا شاي. كل كيس طحين، كل كيلو طحين 2 زبدة، نص كيلو زبدة هاي الحيوانية. اي لانه هذا الكيس الزبدة الوحدة 250 غرام. وتخلوا لها baking powder او فانيلا، انا اخليها فانيلا، تسوي لها هشه. يعني ما تخلين خمره، ما اخلي خمره لان تاذي بكتيريا وتاذي المعدة. وما تخلي لا سميد لا ما ادري شنو، كل شيء ما اخلي، بس الطحين. مو هذا يشرب. من هي؟ آلاء. آلاء؟ صحي لي آلاء، قولها ماما تريد. آلاء. ماما لا تريد الصلصة. بس. تصيحك على روحي. حطيت اثنين زبدة وحطيت واحد فانيلا، وهسه راح نحط حبة حلوة. وش قد طحين؟ كيس كامل كيلو. كيلو. طلع هذا من فوقها وتريدين تخرين لا، هذه. هنا موعدته بس مو حار، غير لو حار حطي انتي، حطي، لا تحطي حار عادي. هسه شنو؟ نحط شوية نسوي المعجون. شكر. طيب تمام. نحط شكر. هسه نجيب السكر، لكم شكر بس ما نخليها، ما نخلي هواي. ليش عود يحطون شكر؟ حتى تصير حلوة. تبين تحطيها ولا تحطيها؟ أنا ما أحط. بعد ما تخلصون شوية تحطون حليب، خليها بالعجانة 10 دقايق. حتى تفتها فت، بدال ما فتها بيدي افتها بالعجانة. ملح وكمون خليت، وهذا فلفل اسود. هذا شنو؟ هذا نعناع. نعناع مجفف شوية خلت يسويها طيبة. 7 بهار. أقول هذا مو مشان شي، مشان صحتكم يا غوالي. بعد بعد. ما عندك بعد لا خضرة؟ هاي. هنا خليت الحشوة مال الباذنجان والش اسمه الشجر جوا وباقله، وهسه دا تلف بالبصل. بسرعة يموع. شوفوا هنا خلينا فستق حلبي وهيل. وصلنا للدولمة. خلينا نشوف شلون صارت. بسم الله. شوية اضربها من فوق. ايش كذا؟ Wow. شنو wow؟ شو احترق من جوا؟ لا، هاي يسموها لچعة حبيبي. شوفوا هنا الشكل النهائي للكليجة، ما شاء الله. شوفوها، صار الطعم رهيب. بعضها تتفتفت، شوفوها، وطبعا تتفتفت، يعني شوفوا مثل الشكرلمة. أنا هيك كلش أحبها، كلش طيبة صارت. وهذا الفستق صار بيها انطاها، مو الفستق، الجوز انطاها طعم كلش طيب. تخبطون ويا التمر جوز، صار كلش طيبة، وعجينتها تفتفت هم كلش طيبة. نتمنى لكم عيد سعيد وكل عام وانتم بألف خير. فهمكم العافية.